ولي على بعضي، ما شاء الله عليكي بتجنني. عرفتي لشو؟ بس كثير مزلط مو؟ شلون شلون كثير مزلط؟ مين هذا الحكي؟ ولك بجنن. خلص رح روح اغير. وين تروحي تغيري؟ لك بتجنني رهوفتي. خليني. رهف. شو رهوفة؟ بدك شيء قبل ما تنزلي؟ ليه زعلانة؟ ما بدي اياك تزعلي بنوب. وحياة عيونك ابواب العز كلها انفتحت لك. طولي بالك علي كام يوم بس، رح رتب اموري واخدك انا وياك ونعيش برات هون. رح بعدك عن سهر قد ما بقدر. ولا يهمك، على كل حال صار معك موبايل جديد، امتى ما بدك اتصلي واللي بدك اياه بيحضر لعندك. يلا حبيبتي لازم تنزلي مشان ما تتأخري عن البيت. مع السلامة. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.